دونك على بركة الله ندوز لواحد الفقرة اللي جد مهمة في الدرس ديال تحولات حمض قاعدة، وهي مخطط التوزيع. فوالا مخطط التوزيع ديال الحمض والقاعدة. دونك غندير واحد التطبيق قالك يمثل الشكل التالي توزيع الحمض والقاعدة عند ذوبان حمض الإيثانويك في الماء. مهم حيث فوالا هادي راه حيث القيمة ديال البي اش شحال تتساوي لديكم 3.5، يعني البي اش ديال المحلول هي 3.5. هذا الله يرضيكم كيتسمى مخطط ديال التوزيع. المنحنى كيمثل يعني النسبة ديال الحمض، والمنحنى الآخر يمثل نسبة القاعدة. حنا غادي نشوفو. دونك السؤال واحد، ما نسبقوش الأحداث. السؤال واحد قال لك اكتب معادلة ذوبان الحمض الإيثانويك ساج 3 سي او اش في الماء. دونك راه كلشي يعني هنا يعني المعادلة راه بسيطة، ساج 3 سي او اش زائد اش دوزو اش كتعطينا الله يعطيكم. القاعده المرافقه هي ساج 3 سي موان اللي هو كيسمى ايون الايثانوات زائد شنو اش 3 او بلس. وبالنسبه للجدول الوصفي انا غنديرو ربما نحتاجوه ماشي مشكل. لو في الامتحان الله يدير لكم راه بعض الخطرات يعني كاع ما يطلبوا منكم يعني الجدول الوصفي، ولكن نتوما خاصكم ديروا لك غتستعملوه، ماشي تسنى حتى يقول لك دير الجدول الوصفي. هنا غندير مثلا سي في، هنا سي في موان اكس، هنا سي في موان اكس ماكس، هنا سي في ناقص ماذا اكس اكيليب. والماء راه وافر، هنا زيرو زيرو اكس هنا غير اختصرت اكس ماكس اكس ماكس. والحالة يعني عند التوازن او الحالة النهائية يعني اكس اكيليبر اكس اكيليب. لاحظوا معايا غير كنعاود ناكد غير اختصرت يعني الجدول الوصفي، نتوما راكم عارفين كيفاش كتخدموه. فوالا دوز معايا هنا السؤال جوج. مثلا غنطرح السؤال يقدر يقول لي سمي كل منحنى، سمي مثلا كل منحنى. يعني شنو كيمثل يعني المنحنى؟ لاحظ معايا هنا عندك جوج ديال المنحنيات متفقين، عندك منحنى الف ومنحنى باء. مزيان. دابا شنو عندي هنا؟ شكون هو المتفاعل؟ المتفاعل عندي هو الحمض. اذا الحمض يعني التركيز ديالو كينقص، وبالتالي هو المنحنى الف. ويعني وغيكون يعني ما غيكونش عندي تناقض. علاش؟ لان الحمض البي اش ديالو صغر من 7. لاحظ معايا يعني هاد لابارتي من لهنا البي اش ديال هاد المنحنى الف هو المهيمن، ويعني والبي اش ديالو راه صغر من 7، يعني ما كاينش تناقض. اذا المنحنى الف راه هو يعني الحمض ساج 3 سي اش لان يتفاعل وبالتالي تركيزه كينقص. وبين قوسين دير ليه البي اش ديالو راه صغر من 7 باش تبقاو عاقلين. دابا غنقول شنو المنحنى الف يمثل ماذا لديكم؟ يمثل نسبة الحمض اللي هو ماذا؟ سي اش 3 سي او اش، لأنه هانتوما لأنه يتفاعل ومنه تركيزه ماذا؟ تركيزه ينقص. وبين قوسين البي اش عاوتاني راه كتكون شنو؟ حيت هو حمض يعني البي اش كتكون صغر من 7. مزيان. بالنسبة للمنحنى باء، المنحنى باء الله يرضي عليكم هاد البي اش يعني صغر من 7، غير باش تعقلوا الله يرضيكم باش ما يكونش تناقض. فوالا المنحنى باء شنو غيمثل الله يرضيكم؟ المنحنى باء غيمثل القاعده او غيمثل ساج 3 سي او القاعده المرافقه. علاش؟ لان هذا عباره عن ناتج يعني التركيز ديالو غادي وتيتزاد. فوالا وملي كتولي بي اش كبر من 7 كيولي هو المهيمن. دونك منحنى باء اش كيمثل الله يرضيكم؟ يمثل يعني نسبة، نقدروا نقولوا نسبة ماذا؟ نسبة القاعدة اللي هي سي اش 3 سي موا بين قوسين يعني بي اش كيولي كبر من 7. لاحظ معايا حنا خدامين في 25 درجة. اين فوا كيولي البي اش تلاحظ معايا كبر من 7، يعني القاعدة هي اللي كتولي مهيمنة على الحمض. لاحظ معايا. دونك المنحنى باء يمثل نسبة القاعدة سي اش 3 سي موا. قلنا البي اش كبر من 7 لأنه عبارة عن ناتج، وبالتالي شي باش تبقاو عاقل هذيك، وبالتالي يعني تركيزه اش كيوقع ليه؟ يزداد، لان القاعده التركيز ديالها غادي يولي غادي وكيتزايد. فوالا هذا بالنسبه يعني هذا السؤال جوج تسميه ديال كل منحنى. غنجي مثلا واحد السؤال 3 غنقول لك اسيدي حدد يعني نسبه التقدم النهائي للتفاعل اللي هي الضوء، ولكن غنفرض عليك غنقول لك شنو مبيانيا. فوالا المهم هاد الخدمه راه كلشي تيعرف يدير. يعني غنجبدو الطو، اول حاجه غنجبد بعدا شي طو عاديه. طو شناهي؟ هي اكس ايكيليبر على اكس ماكس. كلشي متعرف طو بان هي اكس ايكيليبر على اكس ماكس. بالنسبه لاكس ماكس راه هي سي في في
معروفه هذه هي السي في. فين بقى المشكله؟ اكس ايكيليبر حسب الجدول الوصفي، يعني حسب الجدول الوصفي كلشي متفق معايا بان التركيز ديال اش 3 او بليس ها هو، يعني في الحاله عند التوازن كدير هو ماذا؟ هو اكس ايكيليبر سير في. وبالتالي يعني الا قلت لك عطيني دابا اكس ايكيليبر غتقول لي راه هو التركيز ديال اش 3 بليس اون ايكيليبر فاش؟ في في. متفقين؟ غتمشي تعوض دابا كلشي غيقول لي بان ماذا؟ بان الطو هاد اكس ايكيليبر باش غنعوضها هي ماذا؟ التركيز ديال اش 3 او بليس اون ايكيليبر فاش؟ في في مقسومه على اكس ماكس. اكس ماكس هو السي في في، وغيوقع على ذلك الاختزال، يعني غتمشي لي هاد في يعني مع في، وبالتالي يعني غتبقى لي شنو؟ غتبقى لي الطول عليكم هي التركيز ديال ديال اش 3 بليس اون ايكيليبر مقسوم على السي. ولاحظ معايا حسب الجدول الوصفي راه التركيز ديال اش 3 بليس يعني اون ايكيليبر هو نفسه سي اش 3 سي او موان، حيت بجوج عندهم اكس ايكيليبر على في. دونك هذه نقدر نقول بان التركيز ديال اش 3 بلس هو نفسه سي اش 3 سي او موان اون ايكيليبر. علاش؟ حيت بجوج كيساويو اكس ايكيليبر على في. تبعوا معايا العلاقه اللي غادي نجبد لها ديكم راه مهمه. ومن هنا ديكم يعني نقدر نكتب بان الطو عوض اش 3 بليس، هاد اش 3 بليس نعوضها بالسي اش 3 سي او موان، غتولي هي التركيز ديال السي اش 3 سي او موان اون ايكيليبر مقسوم علاش؟ على السي. هذه علاقه مهمه لديكم. علاش؟ الا رجعتي معايا للمنحنى، الا رجعتوا للمنحنى اصلا قلنا هذا المنحنى الف شنو كيمثل؟ قلنا هو التركيز ديال الحمل، النسبه ديال الحمل. ملي كنقولوا نسبه الحمل راه هذا اللي بالحمر راه هو نورمالمون سي اش 3 سي او اش، يعني التركيز نسبه، يعني التركيز ديال الحمض على التركيز المحلول السي كيولي هو نسبه الحمض. وهذا اللي بالازرق شنو غيولي يمثل؟ هو ماذا؟ قلنا باء هو المنحنى اللي كيمثل القاعده سي اش 3 سي لان التركيز ديالها غادي كيتزاد، وملي كتفوت بي اس 7 يعني راه كيولي هو المهيمن، يعني القاعده كتولي. دونك هنا يلاه ديك بالنسبه للباء اش غندير؟ هذا راه هو التركيز سي اش 3 يعني سي او موان مقسوم كلشي مقسوم على اش لا ديالك على السي. دونك متفقين على هذه القضيه. دونك اش قلنا حنا؟ قلنا الطو هي سي اش 3 سي او موان على السي. مزيان. رجع معايا لا ديالك هنا، يعني رجع معايا للميبيان، قلب ليا يعني في هذيك الحاله ديال بي اش كتساوي 3.5 فين جات؟ ها هي لا ديالك بي اش كتساوي يعني 3.5. عندك هنا 1 2 3 هنا 4، يعني 3.5 جات هنا الوسط. طلع قلب على الميبيان اللي بالازرق هو ديال ساج 3 سي او على السي هو الطو، يعني هذا اصلا راه بحال اللي كيولي يمثل ليا شنو؟ الله يرضي هو الطو. دونك غادي نرجع 3.5، يعني غادي نطلع هنا الميبيان غنشوف هاد الاسقاط ديالها شحال كيعطيني الله يرضيك. ها هي دونك هنا عندك 20%، هنا تقريبا 10، يعني هنا تقريبا هي يعني 8%. وبعد الخطرات هاد 20% راه كيعطيك غير 0.2، هنا 0.4 بحال مقسوم الا ما دارش بورسونتاج، يعني كيعطيك غير ارقام بحال هكا. هنا 80 كيعطيك 0.8، ولكن هنا غتلقى واحد. الا لقيت شي واحد عرفهم راه مقسومين على 100. دونك هاد القيمه اللي كاينه هنا تقريبا يعني في البي اش، يعني هنا يعني القيمه كتمشي لهاد البي اش اللي هي 3.5 صافي، وكدير شنو؟ الاسقاط. مزيان. يعني كنقول ليه ملي البي اش كتساوي 3.5 يعني مبيانيا يعني الطو شحال غتولي تساوي؟ هي 80%، يعني كنسبه مئويه. لان قلت لكم هاد القيمه يعني تحت من 10 تقريبا 8%. نتوما راه غيكون عندكم داك الشيء واضح لا عليكم 8%، يعني كنسبه يعني الا بغيتو تقسموها 8 على 100، وبالتالي الطو اش غتعطيكم؟ نقدروا نقولوا هي 0.08. دونك هذه هي القيمه ديال نسبه التقدم النهائي للتفاعل الطو. دوز طرح سؤال اخر ديالك بعد خطراش، يعني سؤال 4 كيقول لك حدد قيمه شنو؟ البي كا. ولكن قبل ما نحدد مبيانيا من طبيعه الحال دابا كنوريكم كيفاش تخدموا بالمبيان، ولكن قبل ما نحدد يعني بي كا خاصني نلقى العلاقه بين البي كا والبي اش. كلشي متفق معايا بان الكا هي التركيز ديال القاعده اللي هو شنو؟ سي اش 3 يعني سو موا اون ايكيليبر فاش مضروب في التركيز ديال اش 3 او بليس اون ايكيليبر كلشي مقسوم علاش؟ على التركيز ديال الحمل اللي هو سي اش 3 سي او اش اون ايكيليبر. متفقين ياك؟ دونك غادي ندخل اللوغ. هانتوما غندير اسيدي اللوغ ديال كا اش كيساوي؟ لا ديال كيساوي اللوغ ديال اش 3 او بليس. نقدر نبدل الترتيب ندير اش 3 او بليس اون ايكيليبر، وعندي الحق نعزل هادي ندير سي اش 3 شنو؟ يعني سي او موان اون ايكيليبر كلشي مقسوم علاش لا ديالك على سي اش 3 شنو؟ سي او اش اون ايكيليبر. مزيان. هنا علاش درت بحال هكا؟ حيت غنطبق يعني واحد الخاصيه اللي كلشي عارفه بحال الالان عاوتاني. ملي كيكون عندك اسيدي اللوغ ديال ا فوا بي،
بحيث او بموجبين عندي الحق ندير اللوغ ديال ا بليس شنو الله يهدي لك اللوغ ديال اش ديال بي. بحال هذا كامل غيلعب الدور ديال اش ديال ا، وهاد النسبه كامله غتلعب الدور ديال اش ديال بي. وبالتالي غيولي عندي سيدي اللوغ ديال اش ديال كا ا ايغال كوا، هادي غتولي هي اللوغ ديال اش ديال اش 3 او بليس اون ايكيليب بطبيعه الحال بليس شنو اللوغ ديال اش ديال هاد النسبه اللي هي يعني سي اش 3 سي او موان اون ايكيليبر مقسومه علاش على سي اش 3 سي او اش اون ايكيليبر. غنضرب كلشي في الموا، انا غنضرب في الموا غتولي عندي موان اللوغ ديال اش ديال كا ا ايغال موان اللوغ ديال اش يعني ديال اش 3 او بليس اون ايكيليبر. وهنا عاوتاني غنضرب في الموا موان اللوغ ديال اش ديال سي اش 3 يعني سي او موان اون ايكيليبر على التركيز ديال اش ديال سي اش 3 شنو سي او اش. كلشي متفق معايا بان اللي كيمثل شنو اللي كيلعب الدور لا عليك ديال موان لوغ ديال كا ا، كلشي متفق هو البي كا ا. شنو اللي كيلعب الدور ديال موان لوغ ديال اش 3 بليس هو البي اش. يعني عندي الحق نقول بان البي كا ا ايغال بي اش موان لوغ ديال اش ديال هاد النسبه اللي هي نسبه القاعده سي اش 3 يعني سو موان اون ايكيليبر مقسومه علاش على سي اش 3 شنو سي او اش اون ايكيليبر. دوز هذه من الجهه الاخرى يعني غتولي عندي دابا البي كا ا بليس شنو بليس اللوغ ديال سي اش 3 يعني سي او موان اون ايكيليبر على سي اش 3 يعني سي او اش اون ايكيليبر اش بقات كتساوي لهذا كتساوي البي اش. دونك هذه هي النتيجه اللي باغي نوصل ليها انا، هي ان البي اش يعني كقاعده وتقدروا تحفظوها يعني بي اش هي ماذا هي البي كا ا زائد اللوغ ديال لا باز اللي هي القاعده يعني سي اش 3 يعني سي او موان اون ايكيليبر مقسومه علاش على سي اش 3 سي او اش اون ايكيليبر. مزيان ملي وصلتي لهاد العلاقه راه مزيان. دونك هذه هي البي اش. لاحظ معايا واحد القضيه عند تقاطع مهمة الجملة، عند تقاطع يعني المنحنيين. ملي كنقول لك المنحنيين يعني المنحنى ألف والمنحنى باء. اش كيولي عندي؟ غادي نرجع معايا للشكل، رجع معايا للشكل باش تفهمها مزيان. ملي كيتقاطعوا الله يرضي عليكم هنا اش كيولي بجوج عندهم نفس الارتوبات، كيوليو بجوج 50% بحال اللي بين 40 و 60، بحال اللي كتولي شحال بين 40 و 60 هنا بحال اللي عندك 50%. يعني كيوليو بجوج سواء اللون الاحمر او الازرق كيولي عندهم نفس التركيز او نفس النسبه. يعني عند تقاطع المنحنيين كيولي عندي الله يرضي عليك التركيز ديال القاعده سي اش 3 سي او موان اون ايكيليبر كيساوي التركيز ديال اش ديال الحمل سي اش 3 سي او اش. هادي متفقين عليها اون ايكيليبر. يعني الا قلت لك النسبه ديالهم سي اش 3 يعني سي او موان اون ايكيليبر مقسومه علاش على سي اش 3 يعني سي او اش اون ايكيليبر متفق معايا تقول لي واحد. بحال حتى دابا عندك هنا غير باش تفهم 3 ايكال 3 يعني 3 على 3 1. رجع معايا لهاد العلاقه. اذا البي اش اش هو اللي كيساوي بي كا ا زائد شنو اللوغ ديال اش هذه كامله اش ولات هي واحد. متفقين اللوغ ديال واحد كلشي متفق معايا راه هو زيرو. دابا اللوغ ديال اش ديال واحد راه هو زيرو بحالو بحال الالان. اذا اش غتولي عندي الله يرضي عليك غتولي عندي البي اش كتساوي ماذا البي كا. هذه يعني مهمه. ولكن امتى كتكون البي اش كتساوي بي كا؟ الا كان عندي التركيز ديال القاعده كيساوي التركيز ديال الحمل. رجع يعني للمنحنى، رجع معايا دابا للمنحنى وشوف هذيك البي اش اللي عندك. يعني في اللحظه اللي غيتقاطعوا فيها غدير السيدي البروجيكسيون. حنا غنديرو قدامكم بروجيكسيون على محور افاصيل باش نعرف القيمه ديال البي اش، حيت الا جبتي البي اش غتجبد البي كا اتش. غدير الاسقاط غتشوف هاد القيمه شحال. هنا عندك 4 هنا 5 هنا يعني 4.5 تقريبا غتكون شي 4.8 تقريبا يعني. وغادي نرجع غنقول هنا يعني مبيانيا يعني ملي كيوليو تساوي يعني في التقاطع يعني بي اش كتساوي شحال هذيكم 4.8. اذا حيت حنا قلنا بان البي اش هي بي كا ا اذا يعني البي كا ا اش كتساوي لديكم هي 4.8. دونك اش وريتكم لديكم في هذا السؤال وريتكم كيفاش تحددوا القيمه ديال بي كا ا مبيانيا.